السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج عيش تشوف. في النهار تاع اليوم راح نشوفوا الجزائري كي تجوز تحت نيفو 100 مليون ورحله، est-ce que يامن باللي قضاء وقدر ومكتوب ولا لا؟ لا بلا ما نطول عليكم، شوفوا معنا. ماشي عندي غير قرعه، ماشي نجوزها. لا لا، دير la chaîne. يعني مزروب شويه، يعطيك الصحه. اختي جوزي لي، هذا مزروب شويه. معليش اختي. خليه يفوت. زيد تفضلي. خليه يفوت. جوز، روح روح روح، جوز جوز. تعيش عمو. راك ربحت معنا 100 مليون و voyage لاسطنبول. Non, c'est pas vrai. زين، راك ربحت معنا 100 مليون ورحله لاسطنبول. Normalement انا اللي نجوز. نعم مدام. ساعتي خليتيني. انت كي جتني كالقضاء. اسمع، نقسموها بالنص ونك تخلي. هو قال لي خليني نجوز قرعه ما قلت له روح. دور لي انا جاز هو. كانت عنده غير قرعه ما كانت تقول لي بلي كاين هذا، كنت نقول له ما خليش يجوز. تسمحي في حقك. لا لا، ما نسمحش فيه خاطر في بلاصتي. 50 50 اي. وليت حواس انا. اه، والتحوس عليك. جوز، روح روح روح، جوز جوز. C'est bon. تعيش عمو. 3000. هاك اختي. مسيو. انا. انت le client numéro 87960، راك ربحت معنا 100 مليون ورحله لاسطنبول. الله، 100 مليون. Voilà، numéro تاعك 87960، راك ربحت معنا 100 مليون. حبيت دوك يجوا ياكدوا له. Voilà voilà، ها ها، voilà ها. كنت قادر انت تربح، كنت قادر انت تربح parce que ال numéro تاعك داه لك هو، dommage. والله غير قال لي خليني نجوز عمو. الله غالب، مبروك عليك. لا غالب، كلشي بالمكتوب. السلام الله عليكم. غالب. Normalement ليا قال لي نعم؟ خليني نجوز. والله ما سمعتك. Normalement انايا تاعي. انت ما فهمت. Ticket. نعم. هو قال لي خليني نجوز قرعه ما قلت له روح. مكتوب تاعو، واش ندير له؟ قال لي واسمه انا نجوز، قال لي نجوز قرعه ما قلت له جوز. Normalement ما قالت لي هذه، قالت لي ال ticket تاعك داه السيد. ايه، قرعه ما ربي كتبه له. والله ما تغيتني شيخ، مكتوب، كل شيء بالمكتوب. دوك ما نعرف دوك اللي كنطيح. السلام عليكم مدام، ماشي عندي juste une bouteille d'eau، je peux passer؟ الله يستر، معليش اختي. خليه يفوت. زيد تفضلي. خليه يفوت، ايوه OK. شرب دواء ولا غير ما. الله يسلمك، عايش اختي. عايش اختي، والله غير c'est gentil. Monsieur monsieur، عطيني ticket. مالا راك ربحت معنا، انت le client numéro 87960، راك ربحت معنا 100 مليون و voyage لاسطنبول. قاعد بيا اختي قرعه 100 مليون اسطنبول، خليني نروح والله نشرب راني الدواء. منيتي 87960. Voilà ها voilà. كلشي مبروك، كلشي مبروك خويا. احنا معك اداره Family Shop، مبروك عليك مبلغ 100 مليون و voyage لاسطنبول. هي تلفت لي، انا مريض، جيت قلت لها خليني نجوز. نقسموها بالنص، كونك تحل كونك راجل parce que هذه هي c'est ma part. انا خليتها له، قلت له تفضل. تما انا c'est moi برك، je l'ai laissée، c'est normalement c'est ma place، c'est pas la sienne. تما normalement c'est moi qui va. تعرف خليتيني نجوز دوك. إيه، normalement هذا بصح مكتوب. بلاصتي. بصح اختي شغل Comment مكتوب. Va faire. تسمحي في حقك. لا لا، ما نسمحش فيه خاطر في بلاصتي. اللي ربي كاتب له ليه هو يربح. معليش نقسموا في الوسط. لو كان ربي كاتبهم له ليه تتقسمي معاه. وعلاش؟ بصح انا بلاصتي. Numéro ticket، دوك انا راه عندي. هو ال ticket ال numéro ديالو، هذا ال ticket. انت واش شريت؟ اه. انت واش شريت؟ شريت une bouteille d'eau انا. انت واش شريتي؟ Donc tout un panier. ال tour تاعها، ومن بعد هو قال لها خلي لي دقيقة ندير bouteille، وزادت هدات له chocolat en plus. قالت له كي عاد راك مريض، normalement tu seras un brave كيما يقولوا gentleman و tu partages la somme avec elle. انا je vois comme ça. وحنا نقولوا لك باللي هذه أنا c'était une رايحة expérience، ça c'est une caméra cachée. عطاني 50 مليون، ما على باليش. انا شوف شحال قضيت. C'est la caisse numéro 9، c'est ça. Voilà. شكون اللي ربح؟ هذه مدام اللي ربحت؟ Non، انا مسيو، انا. انت اللي ربح؟ انا، إيه. كل شيء مبروك. يعطيكم الصحة. معك إدارة مجمع Family Shop، ربحت معنا 100 مليون يعطيكم الصحة. و voyage لاسطنبول تركيا ان شاء الله. يعطيكم الصحة. نعم مدام. صحتي خليتيني. انت كي جيتني كي القضاء. نعم شوف مدام. شحال قضيت، normalement انا اللي نجوز، جا هو كي قضى. والله ما سمعتك يا مدام. Normalement انا اللي ندي هذا ال numéro ماشي هو، بصح ما عليهش، كلش زهر كما قلتوش، هذه هي الدنيا زهر، surtout هنا في الجزائر. نعم. Surtout هنا في يعطيك الصحة. الجزائر. مدام. خلاص، الله يسلمك، روح صحتك. عرفتي يا مدام؟ زعفتي زعفت، ما نزعفش. كانت تقول لي بلي كاين هذا، كنت نقول له ما خليش يجوز، كانت تقول لي. ايه خلاص، ايه بصح كنتي تقولي بلي كاينه هذيك، كنت نقول له ما يجوزش، لا جا زهري جا ولا جا زهري. عندي كثير marché. ايه معليهش. يعطيك معليش. الصحة اختي، يعطيك الصحة. كل شيء مبروك خويا. ميرسي عليك خويا، صحيتك. على السلف ولا تصور به برك. لا لا، ما نتصورش على، نتصور على ولا دابا اسطنبول شفتها الف مره، غير روح روح بصحتك. علاش مدام فرحتيني؟ بصح كانت تقول لي، علاه ما تقولش؟ كانت تقول لي بلي ما راه كاينه طنبوله ذاك الجوز، كنت ما هي على ايه خلاص، ايه معليش، بصحتك. حبيت نقول لك باللي c'était une caméra cachée. ايه يعطيكم الصحة. شوف باينة لاخاطش عمرنا كيما تحطي كي ولا تجوز فيه، حتى اليوم تجوز فينا. ما تامنيش بالمكتوب، قضاء الله وقدره؟ سبحانه سبحانه. سبحانه، تامني بقضاء الله وقدره وكل شيء بالمكتوب؟ سبحانه. وربي يكتب لك سبحانه. حاجة. وربي يكتب لك هي حاجة. كي القضاء جاي. مسيو، عندي غير قرعة ما باش نجوزها. لا لا، عندي مزروب شوية. يعطيك الصحة مسيو، الله يحفظك. صح اختي، جوزي لي، عندي مزروب شوية. شوية برك، راني مزروب، صحيح. يعطيك الصحة مسيو، الله يحفظك. Non، c'est pas vrai، انا جا قرعة والله. كل شيء مبروك خويا، معك إدارة مجمع Family Shop. يعطيكم كل شيء الصحة. مبروك. صحيح. مبروك عليك 100 مليون. ميرسي عليك، يعطيك و voyage الصحة. للترك ان شاء الله. للترك ثاني. Pour deux يعطيك personnes. الصحة مسيو. كل شيء مبروك، مع منك حاب؟ صح. Bien sûr، مع واحد من صحابي ولا. يعطيك الصحة خونا. قول له merci monsieur، خلى لي le tour تاعو. يعطيك الصحة مسيو. مسيو، انت خليت له le tour. انا خليت له le tour 50 50، اي. وديت حواس انا. اه والتهوس عليك. هاكا نفهمو. هيا خلاص، c'est bon. C'est bon monsieur. هيا مريقله. سمعك، انت شحال ديت؟ هدينا 50 ودا 50 و voyage. يعطيك الصحة مسيو، الله يحفظك، الصحة. نقول لك واش ديت ثاني. ديت شغل un passage في caméra cachée. حبينا نشوفوا الناس. خونا. حبينا. نجوز معنا ان شاء الله خير.